سلام الاخوه والاخوات. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا ماشي دي زيكزام ماشي دي كور. اليوم غادي نخدموا تقريبا غنقول لك اهم حلقه غادي تكون تقريبا في ليكونومي جينيرال، وهي لي كيستيون لي بلي فريكون، لي كيستيون اللي دائما كيتحطوا اكثر ديال المرات كيتحطوا كل عام تقريبا. كيحطوا دي كيستيون اللي كيتعاودوا كل عام، سوا نورمال سوا غاتخاباج. دونك بالنسبه لهاد الحلقه غادي نخصصوها لهاد الامتحانات، لهاد لي كيستيون في كل كور تقريبا. غنديروا لو مارشي، غادي نديروا لي ريجيم، لي زاغريغا، لانفلاسيون، بوليتيك ايتترا. كلشي غادي نديروه اليوم. بالنسبه هاد لي كيستيون هادو دائما كيتحطوا في لي ناسيونال. دونك ضروري اكيد غادي يتحطوا في 2021 2022 2023 ايتترا. ضروري كيتحطوا هاد لي كيستيون تقريبا غادي تقدر تجمع فيهم دوك مثلا 8 ديال النقاط ولا 7 ديال النقاط. راه عرفتي شنو هي 7 ولا 8 ديال النقاط؟ راه تقريبا 40% ديال النقاط ديال كاع 40% ديال النقاط ديال كاع الناسيونال كيكونوا غير في هادو لي كيستيون لي بلي فريكون، كيكونوا ساهلين. دونك غادي نبداو بلو مارشي كاول درس. كيتحطوا فيه حتى هو بزاف ديال الاسئله اللي كيكونوا كيتعاودوا. اول سؤال اللي كيتعاود في لو مارشي وكتكون عليه نقطه كامله، وهو هذا اللي قدامكم ديال كاركتيريزي لو مارشي مثلا سولون لوفرور لي دوموندور و لي بري. اكيد كيقولوا لك كاركتيريزي هنايا اشنو لي كومبوزون. ترجعوا للدرس ديال لو مارشي غادي تلقاوني حطيت لي كومبوزون شنو هما. بالنسبه اللي ما عرفش علاش كنهضر، ما عرفتش واش كاين شي واحد اصلا ما عرفش علاش كنهضر وباقي الناسيونال 13 يوم، ولكن المهم خاصكم ضروري تعرفوا هذا الشيء لوفر دوموند و بري. بالنسبه بغيت نشرح لكم واحد الحاجه. راه كاين جوج ديال لي مويان، كاين جوج ديال الحالات. يقدروا يقولوا لك كاركتيريزي ويقدروا يقولوا لك ديجاجي ولا كاليفي. دابا المشكل كاينين الناس اللي كيسحبوها حاجه وحده. ديجاجي وكاليفي راه ماشي هي كاركتيريزي. دابا الا قالوا لك ديجاجي وكاركتيريزي راه سهلوا عليك المأموريه. علاش؟ حيت الا قالوا لك ديجاجي وكاركتيريزي كيقولوا لك من تكست بحال مثلا ديجاجي شحال مثلا لوفر، شحال مثلا دوموند، وشحال مثلا لو بري. بحال مثلا لوفر مثلا غادي تلقى البرودكسيون كتساوي مثلا 150 مليار، غادي تكتب برودكسيون 2.150 مليار. غادي تمشي للدوموند مثلا غادي تلقى مثلا اكسبورطاسيون ولا كونسوماسيون ولا اشا مثلا كتساوي 100 مليار. غادي تجي تكتب هنايا اشا كتساوي 100 مليار. غادي ترجع للبري مثلا غادي تلقى مثلا بري كيساوي 5 دراهم ولا 10 دراهم، ولا غادي تكتب بري كيساوي 10 دراهم. هذه بالنسبه لديجاجي وكاليفي، هذيك تكون سهله ما كيحطوهاش بزاف، كيحطوه هما كاركتيريزي. علاش كيحطوا كاركتيريزي؟ حيت الجواب ديالها اشنو كيكون؟ ما كيكونش غير مثلا تكتب ليه لو بري، تكتب ليه لو مونطون، لا، كتكتب ليه لا سيتياسيون، كتكتب ليه لا فارياسيون. اجي نقول لك مثال، بحال مثلا غادي تكتب ليه واش هاد لا فارياسيون كانت فورت، واش كانت فيبل، واش كاينه ان ديمينيسيون، واش كاينه اون اوغمونطاسيون، واش لا فارياسيون اي ميديوكر ايتترا. يعني كتحسب لا فارياسيون. نعطيك مثال، بحال مثلا هنايا في لوفر مثلا، هنايا اشنو غادي نقولوا؟ غادي نطلعوا هنايا غادي نشوفوا كاركتيريزي لوفر في الدوكيمون 1. دونك دغيا غادي نقلبوا لا برودكسيون ناسيونال هي سغي ان بيس. دونك هنايا راه كاينه ان بيس، دونك كتقول ليه لا سيتياسيون. ماشي غادي تقول ليه لا برودكسيون ناسيونال راها مليون مثلا ولا الثمن ديالها شحال، لا، غادي تجي غادي تقول ليه لا برودكسيون ناسيونال سخي اون بيس دو 5% وغادي تقول ليه لا بيريود. دونك كتقول ليه لا بيس ولا ديمينيسيون ولا اوغمونطاسيون ايتترا. وبالنسبه للدوموند زيد تقلب في الدوموند البري. دونك كيف ما كتشوف هنا الدوموند هي ا بارتير دو لا مي لي تمبيراتور élevées freinent la demande intérieure. يعني لا سيتياسيون لي تمبيراتور élevées ont freiné la demande intérieure. يعني ما قلناش مثلا الدوموند انتيريور كتسوى ولا شي حاجه، قلنا اون فريني، يعني كتقول لا سيتياسيون اشنو وقع. بالنسبه لو بري، لو بري ما غاديش تجي تقول مثلا لو بري ايغال مثلا 10 درهم ولا هكاك، لا، غادي تقول واش الى ريستي ستابل ولا بري فلومبي ولا اوغمونتي ولا ديمينيي ايتترا. دونك نقلبوا على البري هنايا. ها هي لي كور دو بوم اون ديباسي لا مويين دي بري دو لا بيريود 2012-2016 de 3%. On dépassé la moyenne, donc on augmenté. Donc il y a la variation. Donc ملي كيقول كاركتيريزي كدوي على لا فارياسيون، واش كانت فورت فيبل اوغمونتي ديمينيي ولا ميديوكر ايتترا. دونك هذا بالنسبه للسؤال ديال كاركتيريزي لي كومبوزون دو مارشي. من بعد مثلا كاين واحد لا كيستيون ها هي هنايا اكسبليكي لو باساج سوليني. هاد لا كيستيون هادي راه البروبابيليتي ديالها هي واحد.
راه الطو اللي كتحط بها راه 100% كتحط في اي ناسيونال مشيتي ليه غادي تلقى اكسبليكي لو باساج سوليني. اكسبليكي لو باساج سوليني ملي كيقولوا لك اش كيبغيو منك انك بكل بساطه تشرح واحد الجمله اللي كتكون تقريبا مغيزيميه واحد الباراغراف او بعض الجمل اللي كتكون فيها واحد الفكره ولكن غامضه تقريبا وكتكون بواحد لونغاج سوتوني. مي المهم مني كتقرا لو كونتكست كتفهمها كامله وكيقولوا لك منها انك تجاوب على حساب لو كونتكست ديال داكشي اللي قريتي. بحال مثلا نجيو هنايا نبقاو دائما في ليكزامان ديال 2018 فهنايا ها هي مثلا cette dépendance réduit par ses effets les opportunités d'emploi et de revenus et alors des exportations au Maroc. Donc غادي نقراو واحد شويه هنايا. toutefois ces facteurs handicapent certains facteurs handicapent encore le potentiel de l'économie marocaine. D'une part la croissance économique est très fragile et reste déterminée par les aléas climatiques. دابا فهمت شنو بغاو يقولوا دابا cette dépendance la dépendance ديالاش la dépendance ديال l'économie marocaine par les aléas climatiques. حنايا كنقولوا دائما حنايا اون ريست ديبوندون كنعولوا على الموسم واش زوين واش خايب واش كاينه ان بلوفيومتري واش كاينه ان سيشخيس على حسب لا سيتوياسيون بلوفيومتريك دو بيي. يعني لا سيتوياسيون بلوفيومتريك دو بيي كتاثر لينا على لا سيتوياسيون ايكونوميك وهذا الشيء امر خايب. يعني باقيين حنايا واحد لا ديبوندونس باقيين انديبوندونس باقيين ماشي انديبوندونس باقا عندنا واحد لا ديبوندونس ديال الشتاء الى طاحت ولا ما طاحتش. هذا واحد المشكل. دونك اشنو غادي تقول هنايا؟ غادي تقول بكل بساطه بان لا فراجيليتي دو لا كرواسونس ايكونوميك اي دي ا لانستابيليتي. يعني انستابل تيبقى فولاتيل. لا فولاتيليتي du secteur agricole qui est due dans son ensemble reste déterminé par les aléas climatiques, ce qui réduit par ses effets les opportunités de création de l'emploi et puis de revenus et puis de la production et puis l'augmentation du chômage. سهله ماهله. يعني غادي يعني كتكتب مثلا غير باغ دي فليش، تكتب مثلا في الريزومي ديالك غير باغ دي فليش باش تجاوب على هذه. يعني الجواب على هذه اصلا تيكونوا عاطينها لك غير هي، خاصك بحال مثلا تقول الكوز والكونسيكونس ديالو كيف ما شرحت دابا. مثلا نبقاو دائما في ليكزامان 2018 من بين ايضا لي كيسيون اللي كيتحطوا كيقول لك مونطري سي لا كونديسيون مثلا ديال لي ريجيم دو مارشي ديال لو ريجيم دو مارشي اي فيريفيي. ماشي دون سون اونسومبل كتكون لوموجينيتي حيت كاينين اصلا 5 ديال لي كونديسيون. مره يعطيوك لاتوميسيتي لا ترونسبارونس موبيليتي ايتترا. هنا يعطيونا لوموجينيتي. دونك بالنسبه للوموجينيتي اشنو غادي نديرو فيها؟ دونك سهله. يعني كتمشي تقلب عاوتاني في الدوكيمون كتمشي تقلب واش فيريفيي ولا نون فيريفيي. وغادي ندويو على لوا دو لوفر اي لا دوموند هنايا ما كايناش في هذا ليكزام دونك غادي ندويو عليها ultérieurement. دونك هنايا كيف ما كتشوف هنايا عندنا هنايا لي كور ايتترا هنايا مي افيك دي ديسباريتي دي بري سولون لي فارييتي دو بوم. دونك كاينه واحد لا ديسباريتي. شنو هو بعدا؟ اولا لوموجينيتي. لا كونديسيون دوموجينيتي في لو مارشي دو سي بي بي كتقول لك بانه خاص يكون كاع لي برودوي يكونوا سيميلير. لو برودوي كاملين اللي كاينين في ذاك المارشي يكونوا كيتشابهوا ما يكونوش ديفيرون ما يكونوش ديستان. هنايا كيف ما كتشوف كيقول لك مي افيك دي ديسباريتي دي بري سيلون لي فارييتي. يعني كاينين بزاف فيريوس يعني كاينين بزاف لي فارييتي دو بوم. كاين جولدن كاين غالا كاين اوتر شوز. يعني كاينين بزاف ديال الحوايج كاينين بليزيور فارييتي دو بوم. وهذا الشيء اللي مخلي انها لا كونديسيون دوموجينيتي ما تكونش فيريفيي حيت ما كاينينش حيت كاينين دي برودوي ديستان كاينين دي برودوي ديفيرون. ما كاينينش دي برودوي اللي هما سيميلير بل كاينين دي برودوي ديفيرونسي. دونك هنايا مثلا غادي تكتب اشنو غادي تكتب؟ كتعاود الجمله كتعاود تركب الجمله لا كونديسيون دوموجينيتي du produit n'est pas vérifié sur le marché du pomme au Maroc. علاش؟ car il existe de variétés de produits, donc des produits différenciés selon différents prix. بحال مثلا قال لك غالا ما نعرف ناقص 3% ولا ما نعرف قال لك جولدن 9% اوتر اتسيتيرا ستابل اوتر اتسيتيرا. يعني كاينين بزاف دي فارييتي دي بوم سولون بزاف ديال لي فارييتي دي بري. دائما في اكزام 2018 من بين ايضا الاسئله اللي كيتحطوا هو داك مونطري مثلا لي زيفي ايفونتويل ولا لامباكت ايفونتويل. دونك هنايا لقينا واحد ليكزيرسيس اللي فيه هادشي عليه نص نقطه. montrer l'impact éventuel de l'évolution des dépenses d'investissement prévues par le projet de loi de finances 2018 sur la croissance économique.
واحد الحاجه بالنسبه ملي كيقول لك مثلا مونطري لاباك ايفونتيال ولا مونطري لي زيفي ايفونتيال، راه ما تحتاجش انك تمشي للدوكيمون تمشي تقلب، حيت بنادم تيمشي للدوكيمون تيبقى يضيع الوقت ويقلب. هو قال لك اصلا مونطري لامباك وعاطيك اشنو، عاطيك كيستيون، عاطيك مثلا ديبونس دانفستيسمون اشنو هو الامباكت ديالو على كرواسونس ايكونوميك. علاش غتمشي تقلب مثلا واش غتلقى لا ريبونس في الدوكيمون، غادي تقول مثلا غادي تلقى لامباك ايفونتيال سي هذا وهذا وهذا، لا ما غاديش تلقاه، راه خاصك تقولوا داكشي بلاناليز. دونك شنو لامباك ايفونتيال ديال لي ديبونس دي انفستيسمون؟ كتعرف بان لي ديبونس دانفستيسمون كيكونوا غالبا داخلين في بوليتيك دو رولونس، مني لونتربريز كتهز من فلوسها وكتضخ المال، كتضخ الفلوس في ليكونومي. ما غاديش ندوي على لي في ملتيبليكاتور، غادي ندوي على لي ديبونس دانفستيسمون. اول حاجه هاد لي ديبونس دانفستيسمون مني ليطا كدير بزاف ديال لي ديبونس دانفستيسمون، يعني كتحط فلوس باش انها تانفيستي. اشنو كيوقع؟ هذا كيأثر على الانفستيسمون بريفي، حيت كي اونكوراجي هادشي لي زانفستيسمون بوبليك كاينين، دونك كي اونكوراجي لي زانفستيسمون بريفي. مني لي زانفستيسمون بريفي حيت ضروري كتوكيباو دو بوست دومبلوا، وبالتالي فكتكون واحد لا ريشيس اللي كتخلي انهم يديروا لي زانفستيسمون بريفي. لي زانفستيسمون بريفي طلعوا، يعني لي زانفستيسمون دون لو اونسومبل طلعوا، يعني كاين بزاف مثلا ديال لي زانفستيسمون. شنو غادي يوقع؟ غادي يوقع لا برودكسيون حتى هي غادي تقريبا الفا دوبلي، مثلا الا مثلا الحجم ديال الانفستيسمون بريفي طلع بحال الحجم ديال الانفستيسمون بيبليك، لا برودكسيون فا دوبليكي. دونك لا برودكسيون ملي كتطلع شنو غادي يوقع؟ لي ميناج فون كونسومي، ياك لا كونسوماسيون غادا تطلع، ياك مني لا كونسوماسيون غادا تطلع شنو غادي يوقع؟ لا كرواسونس ايكونوميك غادا تزاد. دونك الانفستيسمون بريفي كيطلع لومبلوا، كيطلع الانفستيسمون بوبليك، الانفستيسمون بوبليك كيطلع لومبلوا، كيطلع الانفستيسمون بريفي، الشيء اللي كيطلع لا برودكسيون والشيء اللي كيطلع لا كونسوماسيون، وبالتالي لا كرواسونس ايكونوميك فا اوغمونتي. دونك هذا هو الجواب ديال هذا السؤال. دونك السؤال ساهل، كتغوبريزونتي باغ دي فليش في ورقه الوثائق ديالك، غوبريزونتي هذه كتطلع هذه، كتهبط هذه كتطلع هذه، وكتجاوب على هذا النوع ديال الاسئله. ها هي كاينه وحده اخرى نيت هنايا، relever en expliquant un impact éventuel de la dépréciation du dirham sur les ménages. حتى هذه سهله كتعالجها اون اناليزون، يعني بثقافه عامه. هذه ديال غولفي وداكشي عليهم نص نقطه، ما خاصكمش تقولوهم. ثقافه عامه، ما كيعطيوكمش شي حاجه دو ميراكل، كيعطيوكم شي حاجه اللي ثقافه اللي تقدر تاخذها اصلا في السيزيام ماشي حتى في الباك. دونك هنا قال لك relever en expliquant un impact négatif éventuel de la dépréciation du dirham sur les ménages. شنو الجواب ساهل؟ ديبريسياسيون دو dirham اشنو غادي يوقع بالنسبه لي برودوي اكسبورتي؟ مني القيمه ديال الدرهم غتهبط بالنسبه مثلا الاورو مقارنه مع الاورو ولا مثلا مع الدولار، مني غنبغيو نامبورتيو هي لي زيكسبورطاسيون غادي يوليو عندنا بلو كومبيتيتيف، حيت الثمن غادي يكون نازل. غادي ناكسبورتيو بليس، ولكن مني غنبغيو نامبورتيو تماك فين كاين المشكل. مني غتبغي تامبورتي غادي تقام عليك مثلا، كانت كتقام عليك ب 10 دراهم، ودابا مثلا ديك 10 دراهم ديالك اللي كانت قبل ولات دابا ساويه 15 درهم، غتولي تقام عليك ب 15 درهم، غتزاد عليك 5 دراهم. دونك لي زامبورطاسيون غتولي ان alourdement de coûts d'importation. Les coûts d'importation vont s'alourdir، غادي يتقلوا على الميزانيه ديال المغرب، وبالتالي هذوك لي زامبورطاسيون اللي ils vont coûter plus cher غادي يوليو غاليين على المغرب. اشنو غادي يوقع؟ المغرب ملي غادي يشوفهم ليطا، ملي غادي تشوفهم غلاو، اكيد غادي تبيعهم، ولي زونتربريز اللي غادي يفابريكيو مثلا ملي كيشريو لي ماتيغ بروميير، ملي غتشري الماتيغ بروميير غاليه غادي نفابريكي غادي نبيع بنفس الثمن. لا الماتيغ بروميير انا تقامت عليا غاليه، خاصني نبيع بثمن غالي. دونك شكون اللي كيتضرر مسكين؟ هو لو ميناج. لو ميناج هو اخر واحد كيتضرر. دونك لي زونتربريز مثلا شراو هذيك لا ماتيغ بروميير، امبورطاوها بواحد الثمن اللي هو كبير، لو كو دو برودكسيون غيكون طالع، وبالتالي لو بري دو فونت غادي يكون طالع، وبالتالي لو بوفوار داشا ديال لو ميناج ملي غادي يشوف البري طلع، pouvoir d'achat ديالو غادي ينزل. Donc le pouvoir d'achat des ménages va s'affecter. Donc ce qui affecte le pouvoir d'achat des ménages. إلا بغينا نصايبوها دغيا، les importations vont s'alourdir. Ce qui affecte l'autre, les coûts de production des entreprises qui vont vendre ces biens avec مثلا un coût plus élevé, ce qui affectera le pouvoir d'achat des ménages. ندوز لواحد ليكزام ديال 2020. هنايا واحد السؤال هو السؤال الثاني في كاع ليكزام،
عاطينك montrer si la loi de l'offre et la demande est vérifiée sur le marché du gaz naturel. دونك هذه ضروري حتى هي كتحط يعني بواحد النسبه تقريبا ديال 80% كتحط هاد مونطري سي لا لوا دو لوفر اي لا دوموند. ولكن بلاتي غادي نشرح لكم كاينه واحد لا ديفيرونس، كاينين جوج اتونسيون، كاينين جوج مونطري كو لا لوا دو لوفر اي لا دوموند اي فيريفيي و مونطري سي لا لوا دو لوفر اي لا دوموند اي فيريفيي. منين نقول لك مونطري كو لا لوا دو لوفر اي لا دوموند اي فيريفيي يعني هما اصلا راه ديجا فيريفينا، راها ديجا معروفه بانها فيريفيي، ولكن خاصك تمونطريها بدلائل. اما هذه سي يعني تقدر تكون فيريفيي وتقدر تكون با فيريفيي، ماشي فورتمون ماشي فورسيمون فيريفيي، ولكن تقدر تكون فيريفيي وتقدر تكون با فيريفيي. يعني كتقول انت بانها واش فيريفيي ولا ني با فيريفيي، عاد من بعد كتقول لي ريزون علاش. دونك هنا قالوا لنا سي، دونك تقدر تكون فيريفيي تقدر تكون با. غادي نشوف واش فيريفيي او با. غادي تمشي للدوكيمون هنايا غادي تلقى لي كور دو غاز اون فورتمون ريكولي. ها اول حاجه لقينا البري، خاصنا نلقاو السبب لوفر ولا دوموند فعلا خصهم يكونوا كيكاركتيريزيو بان واحد لوفر لا خاصها تكون ابوندونت ولا خاصها تكون دوموند خاصها تكون يعني ضعيفه. Cette chute s'explique par la conjonction d'une offre plus abondante que prévu et d'une demande en croissance moins forte qu'en 2018. احنا لقيناها كيف ما كتعرف الا كانت لا دوموند صغار من لوفر لو بري اشنو غادي يوقع ليه؟ لي كور هما لي بري، les cours ne vont pas flamber، لا غادي ils vont chuter يعني غادي ينزلوا. دابا هنايا قال لك les cours ont chuté علاش؟ à cause d'une offre abondante face à une demande en croissance moins forte، يعني واحد لا croissance moins forte qu'en 2018، يعني راها الى diminué la demande نقصات. من la demande a baissé ولات صغر من l'offre راه les cours ولا les prix غادي ينزلوا. Donc la condition la loi de l'offre et la demande est vérifiée. La loi de l'offre et la demande est vérifiée sur le marché du gaz mondial car la chute des cours du gaz en 2019 s'expliquait par une offre abondante, plus abondante face à une demande moins fort que 2018. يعني هادشي اللي كاتبين هنا ياك. فوالا une demande moins forte qu'en 2018 صافي. دونك هذا هو الجواب ديال هذا السؤال. سؤال ساهل بزاف. سؤال هنايا في السؤال او قال لك فيريفيي لا كونديسيون. عاوتاني هادو لي كونديسيون ديال لو ريجيم دو مارشي كيف ما شفتو في ديال 2018 لقينا لا كونديسيون دو لوموجينيتي لقيناها حتى هي ني با فيريفيي. علاش؟ حيت قلنا بان كاينه واحد لا ديفيرونسياسيون اونتر لي بيان. هنايا عاوتاني قال لك فيريفيي لا كونديسيون دو فلويديتي يعني ليبر. ها هما عطاوك اصلا لا ديفينيسيون ديالها هي ليبر اونتري سورتي. شي حاجه فلويد هي شي حاجه مرنه يعني تقدر دوزها بسهوله. يعني ليبر اونتري و سورتي يعني ليبر اكسي اي ليبر مثلا ابوندون دو مارشي يعني تقدر تخرج وقت ما بغيتي وتدخل وقت ما بغيتي. بحال مثلا تمشي بحالك لدوله اخرى ترجع عاوتاني ما كاين حتى شي مشكل. دونك غادي نشوفوا واش فيريفيي في هذا لو مارشي دي غاز. ديما غادي نبقاو في الدوكيمون 1. دونك كيف ما كتشوف هنايا ها هي باغيور انا ديجا درت هنايا حيت ديجا كوريجيتو. دونك راه باقي عاقل عليه اصلا. هذا هو انا اللي خدمته انا اللي جاني انا 2020 انا دوزته. دونك باغيور لو مارشي دو غاز ناتوريل مونديال دون لي كونديسيون داكسي سون تري ديفيسيل. سطر لي على مزيان على دون لي كونديسيون داكسي سون تري ديفيسيل. ها هي سهله مهله نيسيسيتون دو لور انفستيسمون ما نحتاجوهاش. المهم لي كونديسيون داكسي سون تري ديفيسيل. دونك تو سامبلومون حيد عليا السؤال. دونك الاسئله كيكونوا ساهلين تري فريكونت. دونك شنو غادي تقول؟ غادي تقول بلي لا كونديسيون دو فلويديتي ني با فيريفيي. علاش؟ حيت les conditions de l'entrée sont très difficiles. Les conditions d'accès au marché du gaz naturel mondial est très vérifié. Logiquement, est très difficile. Logique. Marché du gaz naturel, غادي تدخل ليه libre entrée sortie كيف ما بغيتي. اصلا راه مونديال انترناسيونال. شي حاجه ملي كتكون انترناسيونال كيكون صعيب بزاف فيها ان لونطري والسورتي يكون ليبر.